أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. الله ما شاء الله وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. الله ما شاء الله وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا
ما شاء الله. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ما شاء الله. ولا تجد لسنتنا تحويلا. الله ما شاء الله. ما شاء الله. أقم الصلاة أقم لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. بارك الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ومن الليل فتهجد. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. الله ما شاء الله. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسن. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الله ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل. الله ما شاء الله. ما شاء الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل
بسم الله الرحمن الرحيم الله سبح اسم ربك الأعلى الله ما شاء الله ما شاء الله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى أنت أحسن ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبح اسم ربك الأعلى الله ما شاء الله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى الله ما شاء الله ما شاء الله والذي أخرج المرعى فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء ما شاء الله بارك الله بارك الله ما شاء الله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله بارك الله بارك الله إن